فهذا في الصحابي على علو منزلته وكبر قدره، فلا يكون قوله حجة إن عارض قول رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكيف بالله عليكم بغيره ممن هو دونه في الإمامة والعلم؟ لا جرم أنه لا يكون قوله حجة من باب أولى. فكل قول ثبت عن صحابي وثبت أنه خالف به قول رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه أبدا لا يكون حجة ولا يعتمد، بل الواجب تقديم قول رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن الله سيسألنا يوم القيامة ماذا أجبتم الصحابة أو ماذا أجبتم المرسلين؟ ماذا أجبتم المرسلين، لا ماذا أجبتم فلانا وفلانا من الصحابة أو الآئمة أو الناس. ولذلك فنحن لا نأخذ بقول ابن مسعود الصحابي الفقيه الجليل رضي الله عنه